السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله بخير. طبعا اسف اذا تاخرت عليكم بهاي الحلقة. اليوم عندي موضوع قبل ما ابدا بالحلقة، موضوع هواي تطرقوا له، موضوع هواي حكوا عليه وياي، قالوا احنا حفظنا الاوزان وكل شيء كمل عندنا متكاملين، بس ما نعرف نكتب شلون. اعتمد على الايقاع يطلع غلط، اعتمد على التفعيله يطلع غلط، شلون اكتب؟ فطبعا خصصت حلقة لهذا الشيء، ان شاء الله عن قريب تنزل، بس اكمل الاوزان. الحلقة جاهزة بس بعدني ما مسجلها، بس اسجلها انزلها ان شاء الله، فانتظروني. والاوزان 39 وزن ما اكملها كلهم، حكمل بس المهم، المهمات اعطيكم اياها حفظوها. اليوم حلقة جديدة من برنامج أوزان الشعر الشعبي العراقي، واليوم وزن جديد ويانا، وزن الحدي. وزن الحدي من بحر الرجز، تفعيلة الوزن مستفعل مستفعل. ايقاع وزن الحدي، طبعا اكو ايقاعين، انا حبدا بالسهل او بالمتطور والاحسن احنا نقول عليه. الايقاع الاول اغنية سيف عامر، الزاد ما حس بي طعم والماي ما حس بي طعم، مخنوق اروح من الالم، حتى الهوى لا تنفسه يخنقني منه اشتمه. الايقاع الثاني اللي هو مبين عالشوملي وعالشوملي نارك ولا جنة هل، كلنا سامعيها اكيد، اللي متطرقين للشعر كلها سامعتها، حتى لو ما متطرق يجوز سامعها من اهله سامعها من غيره. نجي على الامثلة، نبدا باول مثال للمرحوم الجبل كاظم اسماعيل قاطع، شمامه ظلمه محبتي وديلي من خدك ضوى، مقفولة نيات العشق وانت شبابيك وهو. اللي هنا نوقف، نجي نلحن اول بيت فقط حتى تطلع عندنا صحيح او لا، نشوف. طبعا انا حاخذ اغنية سيف عامر الزاد ما احس بيه طعم، اسهل حتى لا اخربطكم. شمامة ظلمة محبتي وديلي من خدك ضوى، الزاد ما احس بيه طعم والماي ما احس بيه طعم، شمامة ظلمة محبتي وديلي من خدك ضوى، الزاد ما احس بيه طعم، مستفعل مستفعل. okay اللي هنا okay. ناخذ مثال ثاني، طبعا هو حدي بس مفتوح من قصايدي. القصيدة تقول: بخيوط غازلنا فتك وعيوننا العشقة صدق على النظرة ما محظورة، حبينا لو عرفش عجب ممشي يدين لنا نصب، نصب مكتوب جواه اللي يحب شايل احساس حروره. نجي نسويها على الايقاع. بخيوط غازلنا فتك وعيوننا العشقة صدق على النظرة ما محظورة، مستفعل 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 مستفعل، بخيوط غازلنا فتك وعيوننا العشقة صدق على النظرة ما محظورة، مستفعل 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 مستفعل. ها هي بس تمشي على الايقاع، تضبط الايقاع، انت ضبطت الوزن، انتهى كل شيء. اهم شيء تضبط الايقاع، ايقاعك اذا ما مضبوط انت كل شيء ما ضابط. okay اللي هنا okay. طبعا لضيق الوقت انا دا احكي سريع وامثلتي مختصره. ناخذ مثال ثالث هم الي، بيتين اقول بيهم: مبروك. عالخير العرس وي غيري رأسا رحتي، ما غثني بس الماخذك لك هذا ابن منطقتي. نجي نلحنها. مبروك عالخير العرس وي غيري رأسا رحتي، ما غثني بس الماخذك لك هذا ابن منطقتي. مبروك عالخير العرس وي غيري رأسا رحتي، ما غثني بس الماخذك لك هذا ابن منطقتي. مستفعل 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 مستفعل. مبروك عالخير العرس وغيري رأسا رحتي، ما غثني بس الماخذك لك هذا ابن منطقتي. okay، قلت تضبط الايقاع تمشي، انتهى كل شيء، كل شيء انتهى. تضبط الايقاع، انت ضابط الوزن 90%، 10% خليها على التفعيل. okay، اللي هنا انتهت حلقتنا وياكم. اتمنى ان تكونون استفاديتوا من هاي الحلقة، واي شيء تحتاجوه علقولي وانا بخدمتكم ان شاء الله. واذا تبدون تتواصلون وياي اكو روابط على الصفحة الرسمية باليوتيوب، دخلوا عليها وان شاء الله تقدرون تتواصلون وياي. تحياتي لكم.